وقيل له: هل أدهشك شيء في هذه الدنيا؟ فقال الحكيم: ما أدهشني في هذه الدنيا إلا أمر الإنسان يضحي بصحته كلها من أجل الحصول على المال، ثم ينفق ماله كله من أجل استرداد صحته مرة أخرى. هو حريص على مستقبله لدرجة أنه لا يستمتع بحاضره، فيعيش في الدنيا وكأنه لن يموت أبدا، ولكنه يموت وكأنه لم يعش فيها أبدا. سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يلقى الصحابي الجليل حذيفة رضي الله عنه فيسأله عن حاله، يقول له عمر: يا حذيفة كيف أصبحت؟ فقال الصحابي سيدنا حذيفة: أصبحت أحب الفتنة، أصبحت أحب الفتنة وأكره الحق، وأصلي بلا وضوء، وأشهد بما لا أرى، ولي في الأرض ما ليس لله في السماء. جن جنون عمر. هل ضاع عقل حذيفة؟ وكاد سيدنا عمر أن يبطش حذيفة على وجهه. تحب الفتنة يا حذيفة وتكره الحق، ولكن الفاروق تذكر أن حذيفة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى جاء سفينة العلم المتحركة وبحر العلوم سيدنا الإمام علي بن أبي طالب. قال له الفاروق: يا علي، إن حذيفة يقول أنه يحب الفتنة ويكره الحق ويصلي بلا وضوء ويشهد بما لا يرى وله في الأرض ما ليس لله في السماء. فقال علي: لقد صدق حذيفة، هو يحب الفتنة، والمولى عز وجل يقول: إن أولادكم وأموالكم فتنة، فهو يحب أولاده وأمواله. صدق حذيفة، هو يكره الحق والموت حق، وكلنا نكره الموت. هو يشهد بما لا يرى، فهو يشهد أن لا إله إلا الله، والله تبارك وتعالى لا تدركه الأبصار، وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. هو يصلي بلا وضوء، فهو يصلي على الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، والصلاة على النبي لا تحتاج إلى وضوء. له في الأرض ما ليس لله في السماء، فله في الأرض زوجة وأبناء، والله في السماء لا صاحبة له ولا ولد له، سبحانه لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. عند ذلك قال الفاروق عمر: ويحك يا عمر، أكل الناس أعلم منك. أيها الأحبة الكرام، وكما بدأت ليلة تكريم الوالد الكريم حاج أحمد فوزي الفياض عليه رحمة الله، كما بدأت بخير الكلام وطيب الحديث، هيا بنا كي نختتم هذه الليلة بطيب الكلم وأفضل الحديث مع القرآن الكريم والقارئ الذي له بصمة في التلاوات القرآنية. قرآنه دائما يخرج من القلب
وما خرج من القلب لا بد وأن يصل إلى القلب. له فضيلة العلم القرآني الحج السيد يوسف الفداوي قطب التلاوة باتحاد الإذاعة والتلفزيون العربي والمقيم بمدينة الحسينية، يتفضل مشكورا يختتم هذه اللجنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم
ايدك في القرآن. نعم نعم يا دكتور. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن طب صل على النبي. الله يفتح عليك. نعم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون في كتاب مكنون إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. افتح عليك. نعم أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا يفتح عليك. الله يفتح عليك. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من عند
سيد كده قدام فأما تاني والنبي يا حاج. عليك يا فلان. يزيدك يا دكتور. رحمة صدرك وقال. إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم
عليك ربنا. الله لك يا سيدي. ربنا يزيد عليك يا سيدي. يحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بل يريد الإنسان ليفجر أمامه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر ويزيدك عن حاجة. نعم. إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصير ولو عليك يا دكتور. نعم. مكسر كده تعالى. مش هيهمنا أي حاجة. سيد. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة كلا بل تحبون العاجلة وتذرون
إيدك. نعم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى لم يكن نطفة من مني تمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر الله يفتح عليك. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد عليك. يفتح عليك. شايف كده؟ ها؟ يحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يحسب أن لم يره أحد ألم
أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو يطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة ليك السيد والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى وإلى ربك فارغب وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك
هنا. ينور عليك يا محمد. الله يستر. حط المعلم خمر زي كلا لقد وعظ القرآن المجيد ليبدي التذكار عليكم ويعيد، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. فلا شيء يعدل إيماني بقرآني، الله أحيا به الدنيا وأحياني. آياته كلما في مسمعي سكنت، يقشعر منها جسمي ويخفق وجداني. آياته رب العرش أبدعها، إذ أعجزت كل جن وإنسان. إني والنور يغمرني ويغمر من حولي، كلما ناداني ربي بقرآني. كانت هذه التلاوة مسكت لختام هذه الليلة القرآنية صوت العلم القرآني الكبير والإذاعي الشهير القارئ الشيخ السيد يوسف فتلاوي، علم اتحاد الإذاعة والتلفزيون العربي والمقيم بمدينة الحسينية، في تكريم الوالد الراحل رحمات ربي عليه حاج أحمد فوزي أبو فياض. أسألك يا ربي أن تجعل هذا القرآن في ميزان حسناته، وأن توسع له في قبره مد بصره، وأن ترزقه بالحور العين، وأن تبدله أهلا ودارا وعشيرة وأبناء خيرا مما كان عليه في هذه الدنيا. زد يا رب في إحسانه وتجاوز عن سيئاته، لا تفتنا بعده
ولا تحرمنا أجره، واغفر لنا وله يا رب العالمين. نيابة عن عائلات أبو فياض وعائلات الصفوري تقدم بالشكر والتقدير والعرفان لحضراتكم جميعا وإلى كل من شاركنا العزاء في هذه الليلة. يا الأحبة الكرام، وسعدت مع حضراتكم من أسرة المذيعين أحمد علي سامر المقيم بالظواهرية، شاكر الهندسة الصوتية وكاميرات الصوت حساب رزق عبد المقصود والمهندس حسن أبو لبيب بمنشأة أبو عمر، لولاء الصادقات الشرقية للفراشة ولنارة أولاد القيومي وأصلاح طيبور، هندسة مسؤول لواء أولاد الطوخي وأولاد الهادي بكفر المدينة وهنون، كما قام بواجب الضيافة على أكمل وجه البتر بلال أبو عراقي المقيم بالمصرية بمنشأة أبو عمر. إلى هنا ننتقل من هذا المكان، أترككم في رعاية الله. سلام الله عليكم ورحمته تعالى ومغفرته وبركاته.